Alors نكملوا في الناسيونال 2020 وغنشوفوا l'exercice 3. L'exercice 3 كان هو في l'étude fonction وكان على ln d'accord وعليه 4 نقاط دونك غادي نشوفوا الريبونس ديالو. Alors عندنا une fonction numérique g اللي معرفه على 0 plus l'infini و l'expression ديالها هي g de x égale 2 racine x moins 2 moins ln de x. D'accord? Alors, je n'ai la question l'oul. A montré que pour tout x de 0 plus l'infini, g' est égal à racine x moins 1 sur x. Moi, je vais de f, je vais 0 plus l'infini. Alors, on va g' de x. كاين اللي تيبغي قبل ما تبداو تحسبوا لا فونكسيون ديريفي تقولوا بلي راه هذيك الفونكسيون راه هي فونكسيون ديريفابل على هذاك المجال على هذاك الانترفال. علاش؟ لان دو راسين اكس فهي فونكسيون اللي هي ايراسيونيل ومعرفه على 0 بلس لانفيني الوغ لي ديريفابل على داك المجال. عندنا الالين فهو ديريفابل حتى هو سور 0 بلس لانفيني اي اون فان دو كونت جي دو اكس غتكون ديريفابل وكنبداو الخدمه. كاين اللي كيبغي انكم ضروري تعللوا باللي ديك الفونكسيون راها ديريفابل عاد تبداو لي كالكول وكاين اللي كيسمح ان ديريكتومون ديروا لي كالكول ديالكم. الوغ جي بريم دو اكس هي 2 racine x moins 2 moins ln de x le tout prime et la dérivée. Donc غنديروا لا ديريفي ديال كل وحده بوحدها. شنو هي لا ديريفي ديال راسين ديال x؟ داكور هي 1 sur 2 racine x et en général la dérivée ديال racine ديال une u يعني une expression كتكون هي ديك l'expression prime على 2 racine ديال u و حتى الا بغيتو تعرفوا فين كيفاش جات من العلاقه ديال u n prime اللي هي n مضروبه في u n u prime مضروبه في u n moins 1. داكور alors هنا donc 2 fois 1 sur 2 racine x moins 2 prime 0 اللي هو constante. وشنو هو ln؟ فالln هي 1 على x اولا اون جينيرال ln ديال u فهي u بريم على u. دونك انا درنا ولكن هو عطاني واحد في التمرين عطاونا واحد ليكسبرسيون معين يعني موحده المقام. دونك داكشي اللي غندير حتى انا غنحاول نوحد المقام. المهم هاد جوج غتمشي مع هاد جوج. غاسين اكس باش تولي اكس غنضربوها في اكس دونك غنضرب الفوق غاسين اكس والتحت في هذا وتولي عندي اكس دونك اكس او موان 1 اي فوالا ليكسبرسيون ليبرا. B montrer que g est croissante sur 1 plus l'infini. Alors باش تكون واحد الفونكسيون كرواسونت في واحد المجال خصها تكون اكبر من الصفر يعني لا ديريفي ديالها خصو يكون اكبر من الصفر وهما حددوا لكم انها في 1 plus l'infini. حيت فاش من بعد فاش كنحسبوا جي بريم كنشوفوا اول حاجه فاش كتنعدم فهاديك البلاصه اللي كتنعدم فيها هي اللي كتكون فيها كتبدل الاشاره ديالها. دونك هنا كتنعدم في واحد كتبدل الاشاره وهما غيقتصروا الحساب فقط على 1 plus l'infini. دونك حتى حنايا غنجيو نديرو فعطاونا تعطير اذا اكس كي داير supérieur ou égal à 1 لان x appartient à 1 plus l'infini 1 داخل. دونك راسين ديال x الا دخلنا الغاسين على الاعداد اللي هما موجبه فغتبقى لينا نفسها اكبر من واحد. دونك راسين x moins 1 فهي supérieur ou égal à 0. داكوغ و x كبر من واحد دونك راها كبر من 0 اذا حتى هذا المقام كبر من 0 وهذا كبر من 0 دونك هاد لا فونكسيون فهي croissante sur 1 plus l'infini. Deuxième C, on déduire que pour tout x de 1 plus l'infini ln de x فهي محصورة بين 2 racine x و 0 وقال لك remarquez que 2 racine x moins 2 صغر من 2 racine x. داكوغ دونك باينه فكيكونوا جوج الاعداد يعني الا قلت لكم 3 راها و3 الا جيت هذه نقصت منها جوج فبيان سور غتكون صغر من 3 نفسها. داكوغ داكشي اللي داروا يعني 2 racine x moins 2 فغتكون صغر من 2 racine x.
فوالا غنشوفوا كيفاش غادي نخرجوا هاد لونكادرون. عندنا اكس في هذا المجال حنايا. الوغ سي عندنا سي appartient à 1 plus l'infini. pardon x appartient اذا x كي داير كبر من واحد. الوغ لا دخلنا عليهم الان ديال x غيكون كبر من الان ديال واحد. وشنو كتساوي الان ديال واحد؟ فكتساوي زيرو. لا بارتي الاولى في لونكادرون. لا بارتي الثانيه كيفاش غادي نبينوها؟ الوغ كيفاش دايره عندنا جي دو اكس؟ قبل قلنا بلي راها كرواسون، جات من بعدا قالوا لي اون ديدوير، يعني غنبين غنستعمل هذيك اللعيبه ديال الكرواسونس. الوغ عندي اكس في هذا المجال كبر من واحد. الوغ لا جيت دخلت اون فونكسيون اللي هي كرواسونت اللي هي جي، شنو غتعطيني؟ غتبقى نفس الترتيب. اذا جي دو اكس غيكون كبر من جي ديال واحد. الوغ شنو هي جي دو اكس؟ هي 2 راسين اكس موان 2 موان ال دو اكس، وكبر غنعوض واحد دونك جوج موان 2 موان ال ديال 1. فوالا داكوغ. الوغ هذه قلنا هي زيرو وهذه هي زيرو، دونك هذا الشيء كامل غيساوي ليا زيرو. دونك 2 راسين اكس موان 2 moins ln de x supérieur à 0. Donc là جبنا x ln ديال هنايا غتولي عندي 2. Donc voilà 2 racine x moins 2 غتكون supérieur ou égal ln ديال x. وقالوا لي قبل هاد الشيء صغر من 2 racine x، يعني الا كان هاد الشيء كامل فهو صغر من 2 راسين اكس، اذا هادشي كبر من الان دو اكس، فحتى هاد 2 راسين اكس حتى هي كبر من الان. دونك هذاك يعني العلاقه اللي بغاو هي 2 راسين اكس. دونك فوالا حنا بينا لا بارتي الثانيه وبينا لا بارتي الاولى كنا دخلنا عليهم بالان، والثاني دخلنا عليهم اون فونكسيون اللي هي كرواسونت اللي هي جي. سي بون. الوغ هذا هو لا سويت ديال هاد الكاستيون. Ndozo démontre que pour tout x de 1 plus l'infini, ln de x à la puissance 3 sur x au carré sera min 8 sur racine x et déduire la limite. D'accord. Alors, là, je vais dire. Là, c'est une question précédente. C'est donc maintenant, on a ln de x بين 0 و 2 racine x. alors هنا غادي نرفع أس 3، دونك غتولي عندي ln ديال x à la puissance 3 بين 0 و بين 2 racine x le tout à la puissance 3. دونك شنو غتخرج لي هادي بوحدها؟ دونك 2 la puissance 3 و racine x à la puissance 3. 2 la puissance 3 هي 8 و racine x à la puissance 3 فغنقدر نفكها هي راسين اكس على بيسونس 2 مضروبه في راسين اكس. داكوغ. دونك هذه هي اكس فوا راسين، اذا اكس راسين اكس. سي بون. الوغ شنو داروا؟ قسموا على اكس او كاري. دونك غنمشيو عاوتاني غنقسم على اكس او كاري. اكس او كاري فهو عدد اللي موجب، دونك غنقسم عليه ما غيطرا والو. اذا 0 لا قسمتو على اكس او كاري غيبقى 0 لين دو اكس اس 3 على اكس او كاري. Donc 8x racine x على x au carré. Donc هنا شنو كتساوي هذه؟ alors هنا x دونك كتعطيني هذه نفكها باش تبان لينا كيفاش غنختزلو. داكوغ. هذه هي x مضروبه في x. سي بون. غتمشي لي واحد x مع واحد x، غتبقى لي شنو هي x؟ هذه هي راسين x مضروبه في راسين x. دونك غتمشي لي عاوتاني هادي مع هادي، يعني تبقى لي اون فان كونط هنا 8 وهنا راسين اكس، اذا صغر من 8 على راسين اكس. اي فوالا بكل سهوله بينا لونكادرومون. سي بون. الوغ ها حنا بينا هاد لابارتي قال لك اون ديدوير كو لا ليميت ديال ln x على بيسونس 3 على x او كاري. اون ديدوير ما قالنيش شحال كتساوي. دونك شنو غادي ندير؟ غنجي كيما درنا قبل، غنجي نحسب عاوتاني هاد لا ليميت. On va calculer la limite ديال plus l'infini ديال 8 على racine x.
racine plus l'infini كيبقى plus l'infini. Donc 8 على plus l'infini فهي 0. نقولوا car la limite ديال x tend vers plus l'infini ديال racine x هو plus l'infini. C'est bon ou عدد على plus l'infini فهو 0. Donc بما ان هذه كتساوي 0 وهذه كتساوي 0 donc automatiquement كنديدوير et on déduit que la limite plus l'infini de ln de x à la puissance 3 à la x au carré est égale à 0. C'est bon. احنا خرجنا وخدينا النقطة ديالنا. Question تاني عندنا à montrer que la fonction g كبيرة moins 1 4 sur 3 racine x moins ln de x est une primitive de g sur 0 plus l'infini. Alors باش تكون g prime de g كبيره غتكون بريميتيف ديال g دو x امتى كتكون الو الا درنا ليها لا ديريفي ولقيناها كتساوي g دو x فهنايا كتكون هاد لا فونكسيون هي بريميتيف. دونك داكشي اللي غادي نديرو هنايا. دونك غادي نجي عندي هذيك فونكسيون ديريفابل دونك غنجي ندير لها لا ديريفي عندي g دو x غندير ليها لا ديريفي دونك كتعطيني هي موان x باردون عندي تما oui عندي x fois moins 1 plus 4 sur 3 racine x moins ln de x هادشي كامل غندير ليه لا ديريفي. الوغ هادشي عباره على شنو؟ على الفونكسيون ضربه فونكسيون. فاش كتكون عندي u fois v prime فكتساوي u fois v prime plus u prime fois v plus u v prime. D'accord. Alors هادشي اللي غادي ندير هنا. دونك كتعطيني x prime مضروبه في moins 1 plus 4 sur 3 racine x moins ln de x plus x fois غنديرو لهادي لا ديريفي moins ln de x prime. الوغ واحد يعني غتبقى ليا ناقص واحد زائد 4 على 3 جذر x ناقص ln de x زائد هنا شناهي x دونك x عامل moins 1 0 4 sur 3 في racine x إذا 4 sur 3 مضروبة في 1 sur 2 racine x. D'accord. Et moins 1 sur x. Voilà donc دابا غادي نخرج كلشي moins 1 plus 4 sur 3 racine x moins ln de x نفسها دونك هذه هي جوج فوا جوج دونك كتمشي ليا جوج مع جوج إذا غتبقى لي وهذه x هي racine x فراسين دونك كتبقى لي واحد راسين جوج racine x على 3 oui 2 sur 3 c'est bon. alors هنا x donc هي moins 1 مزيان donc moins 1 هي moins 2 4 sur 3 ou 2 sur 3 donc 4 هي 6 sur 3 شنو هي 6 sur 3 هي 2 racine x et moins ln de x et voilà راني تحت فيها دونك تعطيني هذه هي 2 donc هي 2 racine x moins 2 moins ln de x égale g de x et voilà donc هاد la fonction هي البريميتيف ديال هذه sur 0 plus l'infini. c'est bon. كنبينو بطريقه اللي سهله. دابا غندوزو لبي كالكولي لانتيغرال. مزيان كنستعملو لا بريميتيف يعني هو البريميتيف. دونك شنو هو لانتيغرال من 1 حتى ل 4؟ الوغ شنو كيساوي ليا لانتيغرال من 1 حتى ل 4 ديال جي دو اكس دي دو اكس كيساوي جي دو اكس من 1 حتى ل 4. فوالا الريلاسيون. دونك غيساوي ليا جي ديال 4 موان جي ديال 1. ايوا غنعوض ديك العلاقه اللي عطاوني. دونك هي 4 fois moins 1 plus 4 sur 3 racine ديال 4 moins ln ديال 4 moins 1 مضروبه moins 1 plus 4 sur 3 racine 1 moins ln ديال 1. فوالا هذه هي 0. دونك شنو يعطيني هادشي moins 4 plus 16 donc racine 4 هي 2 d'accord
Alors 6 fois 2 il y a 32 sur 3 moins 4 ln ديال 4 moins هي plus 1 moins 4 sur 3 et plus 0 donc مشات مزيان. donc moins 4 plus 1 donc هنا هادشي غادي نحاول نقادو 32 ناقص 4 هي 28 اذا 28 على 3 moins 4 plus 1 هي moins 3 باش تكون على 3 دونك كنضرب هي 9 على 3 داكوغ. الوغ شنو غتساوي ليا هادي 19 مزيان هي 19 على 3 دونك كتساوي 19 على 3 moins 4 ln de 4 et voilà l'intégrale ديال g de x. كنظن ليكزارسيس ما صعيبش بزاف خاصو صحيح بسيط يعني ما نستناش فيه دي تكنيك اللي هما غابرين بزاف. كيف ما كنقول ديما يكفي اننا نكونوا خدمنا بزاف ديال التمارين باش نكونوا مزيانين ان شاء الله.